بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على ما سميته ذاكرا وحبيبا ومذكرا محمد رسول الله. اللهم صل على ما سميته أحمدا ومحمدا وسيدا محمد رسول الله. اللهم صل على ما سميته صابرا ونبيا وراقبا محمد رسول الله. اللهم صل على ما سميته غالبا ورحيما وحليما محمد رسول الله. اللهم صل على ما سميته عاقبا وكريما وحكيما محمد رسول الله. اللهم صل على ما سميته عدلا وجوادا ومزملا محمد رسول الله. اللهم صل على ما سميته قاسما ومهديا وهاديا محمد رسول الله. اللهم صل على ما سميته شكورا وحريصا محمد رسول الله. اللهم صل على ما سميته قائما وحفيفا وعبد الله محمد رسول الله. اللهم صل على ما سميته شاهدا وبصيرا ومهديا محمد رسول الله. اللهم صل على ما سميته باهيا ونورا ومكيا محمد رسول الله. اللهم صل على ما سميته شاكرا ووليا ونذيرا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته طاهرا وصفيا ومختارا محمد رسول الله. اللهم صل على ما سميته برهانا وصحيحا وشريفا محمد رسول الله. اللهم صل على ما سميته مسلما رؤوفا رحيما محمد رسول الله. اللهم صل على ما سميته مؤمنا وحليما محمد رسول الله. اللهم صل على ما سميته قيما ومحمودا وحامدا محمد رسول الله. اللهم صل على ما سميته مصباحا وآمرا وناهيا محمد رسول الله. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته ورضي الله عن كل الصحابة أجمعين. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.